لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا الله تعالى عما يشركون لا إله إلا الله خير مما يجمعون لا إله إلا الله عدد ما كان وما يكون لا إله إلا الله عدد خلقه أجمعين لا إله إلا الله من يومنا إلى يوم الدين ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن فتبارك الله رب العالمين السماء سماؤه والأرض أرضه والملك ملكه والأمر أمره والحكم حكمه والخلق خلقه ونحن خلق من خلقه فتبارك الله أحسن الخالقين سبحانك من لطيف ما ألطفك ورؤوف ما أرأفك وحكيم ما أتقنك سبحانك من مليك ما أمنعك وجواد ما أوسعك ورفيع ما أرفعك ذو البهاء والمجد والكبرياء والحمد سبحانك بسطت بالخيرات يدك وعرفت الهداية من عندك سبحانك لا راد لمشيئتك ولا مبدل لكلماتك سبحان الله عما يشركون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اعتق رقابنا ورقاب أهلينا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب أهلينا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب أهلينا من النار
اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر. اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر. اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ اللهم بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله.